السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ مزيان؟ نتمنى تكون بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. المهم البنات، بزاف ديال الناس اللي كيتواصلوا معايا في الواتساب على ود هاد الحجه، بزاف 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 الناس. المهم انا غادي نشرحها لكم البنات، وحاولوا تسمعوا الفيديو، الله يرحم لكم الوالدين. راه والله ما كنكثرش عليكم الفيديوهات، يعني ما كنديرش الفيديو طويل 10 ولا 11 ولا، يعني كندير فيديو غير قصير باش تسمعوه. ورغم ان كندير فيديو قصير كيدخلوا عندك شي وحدينات ال commentaire تقول لك نقصي من الفيديو. اختي واش نقول لك؟ نشرح لك باش تفهمي ولا غنقول لك داكشي مختصر وفكري، يعني دبري راسك. انا كنشرح لكم باش ما تطيحوش في الغلط، ولكن تدخل عندك شي وحده تتقول لك اختي حاولي تنقصي من الهضره. واش انا اختي كنهضر؟ سيري دخلي الفيديوهات ديالي، راه كتلقاي فيهم اختي غير 5 3 صافي، ماشي بحال شي وحدين راه عندهم 10 11 15. اما انا غير كنسالي معكم الفيديو كنقول لكم الله يعاون اختي. ما عليناش دابا، ماشي مشكل. المهم البنات، اللي انا كنهضر مع البنات اللي باغيين يفهموا وباغيين الشرح. اختي بالنسبة للحجة خضرة خضرة البنات، ما تقوليش ليا يابسة. سمعي الله يعطيك الستر، هذا الفيديو هذا حاولي ما تدوزيهش باش تفهمي. بالنسبة للحجة ديال الخيوبه كتكون خضرة، ما كتكونش يابسة، لان الا كانت يابسة ما كتعطيش المفعول ديالها. الوراق ديال الدفله حتى هي كتكون خضرة، ما كتكونش يابسة. راه الدفله موجودة في الشجر دابا، حاليا موجودة في الشجر، كنجيبوها خضرة. بوبريس ما كنمشيوش عند العطار ونجيبوه ميت، كنجيبوه حي، كنجيبوه حي بوبريس. وعلاش كنجيبوه حي؟ حنا حقاش كنحتاجو الدم ديالو. اما الا جبناه ميت ما عندنا ما نديرو به، ما عندنا حتى شي حاجة باش نديروها به. راه بوبريس موجود في السطوحه، موجود في العروبية، كاين عند العطار، سيرو شريوه. المهم هادو كاملين كنحتاجوهم. اشنو كنجيبو؟ كنجيبو حجه كنقسموها في النص من هنا، ما كنقسموهاش كلها، كنديروا لها حله هنا، كندخلو الموس حتى لداخل. عاد هادي دابا هادي البنات انا ما غنحلهاش، تنبغي نخدمها للناس في العشية عاد غادي نحلها، غنخليها بحال هكا. المهم غادي نحلوها من الوسط ياك، وغادي نجيبو التصويره ديال الشخصين، تصويره ولا فوتوكوبي ولا اللي كان عندك. عاوتاني يعني بزاف ديال الامور هذه كنوحل فيها فوتوكوبي. غادي تجيبوه، غادي تدهنوها بالقطران التصويره، وغادي ديروا عليها الزعزع الكحل، وغادي ديري عليها الدفله، الورق ديال الدفله، غير ورقة غير ورقة. انا ما قلت لك جيبي الشجرة كاملة، وجيبي غير ورقة، ورقة ديال الدفله. وغادي تجيبي داك الدم ديال بوبريس وغتنقطيه على ديك التصويره صافي، وبوبريس لوحيه صافي، وكتسدي كتجمعي التصويره فوق التصويره. كيف ما درتي لهادي كندير لهادي، كيف ما درت لهادي كندير لهادي. والتصويره ما كنديرش الوجه عند الوجه، تنقلبهم، واخا تنقلبهم وغنلويهم وغندخلهم في وسط هاد الحجة وغادي نسدها. غادي نسد هاد الحجة هكا، غنجمعها وغادي نلوحها. حاشاكم فين غنلوحوها؟ غنلوحوها في الزبل، في الواد الحار، فين ما بغيتو صافي. مزيانه، فهمتوا دابا ياك؟ ولكن النقطة المهمة اللي بزاف البنات كنشرحها لهم وما كيفهموهاش، ما نخدموهاش في الدار، لان الا خدمناها في الدار غتسبب لينا الخيوبه حنا الاولى، كنخدموها في السطح. يلا البنات انا شرحت لكم، واللي محتاج شي حاجة يدخل عندي يتواصل معايا في الواتساب، وما تنساوش ليا like البنات، الله يجازيكم بخير في هذا النهار.